بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في ليكزارسيس الثالث من السيرية الرابعة اللي خاصة بليكلاس لي زوبجي. واش غندير في هاد ليكزارسيس الثالث؟ غنحاولو نموديليزيو ان كونت بونكير، يعني كونت بونكير بالخصائص ديالو بلي ميثود ديالو اكسيتيرا. غنمشيو مع ليكزارسيس ايتاب باغ ايتاب. كريي اون كلاس، ماشي ان كلاس، كاين ايرور هنا. كريي اون كلاس كونت كي كونتيان هاد لي زاتريبيو كاملين. نمشيو بعدا نيتبينز، نكريو ان نوفو بروجي، غندير فايل نيو بروجي جافا ابليكاسيون، ونسميه هنا جيستيون كونت، ونتاكد انني ما مكوشيش مين كلاس. ديفينيش فهو كريا لي ان بروجي جيستيون كونت ولكن خاوي ما فيه حتى كلاس. فغنجي كليك 3 نيو جافا كلاس، نسميها كونت ديفينيش. تحت هاي لا كلاس. نرجعو دابا ليكزارسيس نشوفو اشنو لي زاتريبي اللي عطينا. ان اتريبي سولد دو تيب اونتي، ان اتريبي تيتولير دو تيب سترينغ، يعني السولد يعني الفلوس اللي كاينين في الكونت غيكون تجيب اونتي، و تيتولير يعني المالك ديال الكونت غيكون دو تيب سترينغ. غنمشيو نجي هنا انت سولد، ونينيسياليزي في الاول بزيرو، السولد ما فيها حتى شي حاجه في الاول، و سترينغ titulaire point virgule. هذا معنى initialize في الأول titulaire T minuscule. نرجعو للتمرين. Un constructeur prenant comme paramètre le nom du titulaire du compte et un constructeur par défaut. Il y a juste des constructeurs. Constructeur paramétré ou constructeur par défaut. نرجعو. Le constructeur public compte. Alors, هذا constructeur par défaut. ما فيش paramètre. نجي تحت منه public compte، وهنا بارامتري. هذا لي ايرور لان نكري جوج ديال لي كونستركتور باغ ديفو. دونك هنا لو كونستركتور كونت از اولريدي ديفايند ان كلاس، يعني ديجا راك داير الكونستركتور باغ ديفو، ميمكنش تعاودو هنا. الا درنا وسط لي بارامتر غيزول هاد الاشكال. سترينغ هنا نسميه تي تيتولار. فغنجي للكونستركتور بارامتر هنا، وغن القيمه اللي كاينه في هاد التي هادي غنحطها في تيتولار هنايا. غندير تيتولار égale à T, point virgule. نرجع. Une méthode affichée qui affiche la solde. Alors, une méthode affichée. Public, void, غتكون خاوية، ما غترجعينا حتى شي حاجة، ما غتنفوي حتى شي حاجة تشدنا void. Alors, public void affiché. اش كدير هادي؟ كتافيشي السولد اللي عندنا. عندي system point out point println، وهنا la solde A point virgule solde. Une méthode déposée qui prend comme paramètre un montant de type entier. Alors déposer بغيتي تحط فلوس في الكونت ديالك، فغتكري واحد الميثود ديبوزي غتاخد في البارامتر ديالها داك لو مونطون اللي بغيتي تحط في السولد ديالك. نجي تحت public void déposé، ونجي هنايا و ان مونطون غيكون دو تيب int. دونك int مونطون. واش غندير؟ غنزيد هذا المونطون على solde. فغنجي لداخل وغندير solde égale solde plus montant، ولا ملي نقد نعبر عليها بلوس égal solde plus égal montant. هادشي اللي غندير solde plus égal montant. هادي بحال اللي كنت كاتب لا ميم شوز، يعني شد ديال solde وزيد عليها داك المونطون. alors وغتكون لنا une méthode retirée qui prend comme paramètre un montant de type entier. alors تقد تحط الفلوس، تقد تيري الفلوس، هي الميثود اللي كتيري بها الفلوس. public void retiré. alors ولداخل بلاصه ما غنزيد المونطون غنقصو، solde moins égal à montant point virgule، وخصني نزيد هذا المونطون في البارامتر. نجي هنايا وغندير int montant. مزيان. Une méthode virée vers
qui prend comme paramètre le montant à virer et le compte destinataire. إذا virer vers يعني دير شي تحويل من الكونت ديالك لكونت واحد آخر، فغياخد جوج لي بارامتر، لو مونطون اللي بغيتي تحول لهاد السيد والكونت ديال هاد السيد اللي بغيتي تحول. نجي لتحت وغندير public void virer vers نعطي لي بارامتر. هنا البارامتر الاول هو لو مونطون اللي غيتحول، دونك int montant virgule paramètre الثاني compte destinataire وغنجي هنا و لو مونطون اش غيطرى ليه غتحيدو من الكونت ديالك، فغندير هنايا retirer montant point virgule. ايوا وفين غنديبوزي هاد لو مونطون في الكونت الاخر، فغندير destinataire point déposé. الوغ هنا غنزيد واحد لو مو كلي 10 بوان. دابا نشرحو من بعد شنو كيعني هاد 10، ولكن اللي تعقلوا عليه ان 10 كتعني لوبجي كورون، يعني لوبجي اللي مكري هاد الساعه. دابا صعيبه انكم تفهموها هكا غير قبلوها. دابا نشرحو بليزيور مو كلي في واحد الفيديو جاي قريب ان شاء الله، اللي تعقلوا عليه انني كنقول ليه هاد لوبجي اللي عيطت على الميثود فيغي فيغ ديالو بغيت نروتيري منه هاد لو مونطون، يعني هاد نروتيري هاد لو مونطون من لوبجي اللي انا فيه دابا. وفين غنديبوزي هاد لو مونطون؟ في اللوبجي ديستيناتير، في الكونت ديستيناتير. كنتمنى تكون واضحه. شد لوبجي يعني الكونت اللي راكن فيه دابا وروتيري منه هاد لو مونطون، وشد لو كونت ديستيناتير. هنا هو كتلاحظوا ديستيناتير سي ان كونت كرييت ان اوبجي سميتو ديستيناتير و سي ان اوبجي دو كلاس كونت، يعني غنكري واحد لوبجي اخر من تيب كونت ونسميه ديستيناتير، وفيه فين غنديبوزي لو مونطون. غنقصو الكونت ديالي ونديبوزي في الكونت ديستيناتير. كنتمنى تكون واضحه. ندوزو دابا نكملو ليكزارسيس ديالنا. الوغ دابا سالينا لا كلاس كونت، ندوزو ليكزارسيس الثاني. كريي دو كونت اي اكريغ لو كود كي في هاد المسائل هذا، يعني غنكريي جوج ديال لي زوبجي كونت. خصني نكريي اون دوزيام كلاس هي لا كلاس مين، اون دوزيام كلاس غنسميها مين، لا كلاس الاساسيه ها هي. وخصني ندير فيها لا ميثود public static void main. غنجي وندير كونترول اسباس وكيجينيري ليا ها هي public static void main. دوبل كليكي ها هو دار ليا، وغنجي وسط public static void main وغنكري لي زوبجي ديالي. غندير كونت 1 égale new compte 2 égale new compte. alors وكتلاحظوا هنايا لاحظوا واحد القضيه، غندير كونت وغندير كونترول اسباس. لاحظوا هنايا شحال كيعطيني كونستركتور، كيعطيني جوج، لان انا مكريي في لا كلاس كونت جوج ديال الكونستركتور سون بارامتر ها هو وكونستركتور بارامتر ها هو. يعني اذا بغيتي تكريي الكونت بلا ما تعطيه شكون التيتيلار ديالو، لان هاد سترينغ تي قلنا كنحطو فيها سميت المالك ديال لو كونت، فيمكن ليا نحط هنايا كونت وما عاطيش سميت المالك ديالو، ويمكن ليا نكري ان اوتر كونت عاطي سميت المالك ديالو. فكريت الاول بدون بارامتر، نكري الثاني افيك بارامتر، وغنجي لداخل وغنسمي سميت مول لو كونت باغ اكزومبل زموري. هكذا راني كرييت جوج ديال لي كونت. ليكزارسيس créer deux comptes et écrire le code qui dépose 2000 dirhams au compte 1. يعني بغيت نحط في الكونت 1 2000 درهم وبغيت نديبوز 5000 درهم في الكونت 2. اذا غنجي الكود وغندير كونت 1 غنكتب سميت لوبجي. اذا بغيت لي ميثود اللي كاينين فيه غندير بوين، فكيطلعوا لي لي ميثود اللي كاينين فيه. فكتلاحظوها هي ديبوزي، فغندير شحال قال لك دير 1000 درهم ها هي. اذا الكونت 1 دابا محطوطه فيه 1000 درهم، الكونت 2 قال لي 5000 درهم. دونك كونت 2 بوين ديبوزي وندير 5000 درهم. طيب قال لك روتيري 500 درهم من الكونت 1، فغنجي ندير كونت
1 بوان روتيري ونحيد 500 درهم. قال لك فيغي 1000 درهم دو كونت 2 او كونت 1. مول الكونت 2 غيعطي 1000 درهم لمول الكونت 1. اذا نمشي للكود وغندير كونت 2 بوان لان هو اللي غيفيغي، فغندير فيغي. ها هي فيغي فيغ. شحال بغيت نفيغي ليه؟ قالوا لي 1000 درهم ياك، 1000 درهم. فغنجي هنا 1000 درهم. ولما بغيت نفيغيه الكونت 2 لا الكونت 1. يعني اش كنقول ليه؟ غتحيد لي 1000 درهم من الكونت ديالي اللي هو كونت 2 وتحطها في الكونت ديستيناتير اللي هو كونت 1. لا ديرنيير كيسيون افيشي لي سولد دي دو كونت. فغندير كونت 1 بوان ولا ميثود اللي عندنا هي افيشي، هي اللي كتافيشي ليا. ولا ميم شوز كونت 2 بوان افيشي. الوغ وقبل ما نافيشيو نحاولو نحسبو هاد المسائل. الوغ الكونت 1 حطيت فيه 1000 درهم وحيدت منه 500 درهم، فغتبقى فيه 500 درهم. ولكن راه الكونت 2 عطاني واحد 1000 درهم. الكونت 2 عطى الكونت 1 واحد 1000 درهم. دونك اذا الكونت 1 خص تكون فيه 1500 درهم. اذا هنايا ستكون 1500. الكونت 2 حطينا فيه 5000 درهم وحيدنا منه واحد 1000 درهم اللي عطاه الكونت 1. اذا شحال خص تكون فيه؟ 4000 درهم. غنخدمو دابا البروغرام ونشوفو واش داكشي اللي عيطينا. اوكي. لا سولد اي 1500 درهم، لا سولد اي 4000 درهم. الوغ داكشي اللي قلنا. الا بغينا نديفيرونسي ولا لاحظتو كيقول لا سولد اي لا سولد اي، فما كنعرفش الكونت دينا واحد فيهم. فاذا بغيت نقادا نجي هنايا حتى هذا غنعطيه ان نو. الكونت الاول غيكون مثلا ديال مسيو العلوي والكونت الثاني ديال مسيو الزموري. فغنجي لكلاس كونت وهنايا فهاد افيشي غنبين الكونت ديال من. فغنجي غنكونكاتيني غندير دو لا كونت دو مسيو ولا دو مسيو ونكونكاتينينا بلوس وهنايا غندير 10 بوان تيتولار ونكونكاتيني دوزيام فوا ندير اي. يعني اش كنقول ليه؟ لا سولد دو مسيو فلان الفلاني تيتولار. تيتولار قلنا هازين فيها لو نون ديال مول الكونت، و 10 يعني لوبجي كورون. باش تفهموا هاد 10 هادي يمكن نكون دابا تفهموها هنا مزيان. شكون اللي كيعيط هنا على ميثود افيشي في الاول؟ كيعيط على الكونت 1. اذا فاش كيجي هاد افيشي، فاش كنجي لهنايا وكنقول ليه 10 كيجي يقلب شكون اللي عيط على هاد الميثود افيشي، كيلقى بان اللي عيط على ميثود افيشي هو كونت 1. وشكون هو المالك ديال الكونت 1؟ راه هو سي العلوي. فغيجي هنا ويدير لك 10 يعني الكونت 1 بوان لو نون ديال المالك ديالو اللي هو العلوي. فغيدير ليا لا سولد ماشي لا سولد اي، لا سولد دو مسيو العلوي اي ويافيشي لا سولد ديالو. لما المره الثانيه الكونت 2 هو اللي معيط على ميثود افيشي، فالكونت 2 شكون المالك ديالو؟ سي الزموري. فغيجي هنا لا سولد دو مسيو وعيط على لوبجي اللي هو كونت 2 لان كونت 2 هو اللي استعمل لا ميثود افيشي في هذه المره. شكون المالك ديالو؟ سي الزموري. فلا سولد دو مسيو الزموري اي ويعطيك السولد ديالو. لاحظوا الفرق دابا. لا سولد دو مسيو العلوي هكذا، لا سولد دو مسيو الزموري هكذا. اذا راه دابا سا مارش مزيان. اذا كنتمنى تكون استوعبتو هاد ليكزارسيس. وراه هاد ليكزارسيس باقي فيه ما يتزاد. فاش نديرو لي طابلو نقدو نزيدو نكريو بلوزيور كونط ونحطو كل كونط في الطابلو ديالو. الوغ راه ما حدنا كنتزادو. وهاد ليكزارسيس هذا بامكانك تزيد توسع فيه. اذا كنتمنى المسائل تكون واضحه. وتا شي مسائل كنا مازال ما ذكرناش وكندوز عليها بحال 10 كندوز عليها بهذاك، راه ان شاء الله غير نشرحوها في فيديو ديالها بوحدو. المسائل غتوضح، عصبروا معايا. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.